أنا الحمد لله بإذن الله رغم الآلام ورغم الفقدان، إني الحمد لله أنا قوية بإرادة رب العالمين، وبحب أحكي للإحتلال إحنا الحمد لله أقوى من جبروتك، وبإذن الله بإذن الله بإذن الله إحنا زي ما حكوا أخوته إحنا بدناش نعمل عزاء إلا لما يسلمونا ناصر، وناصر كان مشروع شهادة والحمد لله 35 سنة مضاهم من عمره دقة جوا الإصر، والحمد لله رب العالمين، والله يصبرنا ويصبر أخوته اللي جوا السجن.